صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نوري أنت مصباح يا إمام الأنبياء يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا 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 يا خير داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم ارحمنا بحرمة القرآن اللهم ارحمنا بحرمة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن اللهم احفظنا بالقرآن اللهم اشفنا بشفاعة القرآن اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا ونور أبصارنا وهدايتنا في الدنيا والآخرة اللهم اجعل البركة في هذا البلد ببركة القرآن وأكرم أهل هذا المكان بكرامة القرآن اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما تقبل دعاءنا تقبل دعاءنا إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا يا ربنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.